Bismillahirrahmanirrahim. Donc, on va faire aujourd'hui, Inch'Allah, la correction. On va continuer sur la correction des examens de passage, essentiellement l'examen de passage TDI 2010, partie programmation orientée objet. On C Sharp ولكن بحال C Sharp بحال Java الشباب تقريبا نفس الحوايج. La variante 4, كنا درنا la variante 1, la variante 7. Donc maintenant, on va faire la variante 4, la partie programmation orientée objet. Très bien. Donc, نقراو شوية. Donc, on désire programmer une application de gestion de petits commerces. يعني un petit commerce, un magasin. بغيتو ديروا لي l'application ديال gestion ديالو. نعطيكم un exemple de petit magasin. Donc, pour cela, on va écrire une classe produit et une classe magasin. يعني يكون عندنا واحد الماغازان فيه بزاف لي برودوي. Donc, خصنا classe magasin ou classe produit. Donc, dans notre commerce, chaque produit, donc le produit, la classe produit, شنو عندها؟ Donc, عندها le nom, le prix d'achat, le prix de vente, le nombre d'exemplaires en stock ou sa description. يعني nombre d'exemplaires en stock, يعني داك البرودوي شحال كاين فيه من quantité ديالو. شحال عندك منه 10 ديال البياسات، 20 100 بياسة ainsi de suite. والديسكريبسيون ديال البرودوي يعني الشرح ديالو. Donc, à la création du produit, on fixe son nom, donc le prix d'achat, le prix de vente. C'est-à-dire, ces données sont fournies en argument au constructeur. On a dit un constructeur paramétrique قال لك شحال يكون فيه. فيه ثلاثة les paramètres, nom, ou le prix d'achat, ou le prix de vente. Par défaut, la description, le champ description قال لك du produit. Par défaut, il y a de la valeur, pas de description. يعني هنايا خصكم تعطيو par défaut في الكونستركتور par défaut pas de description. وتقدروا تعطيوها لي par défaut حتى في هذا الكونستركتور بارامتريك اللي قال لك فيه ثلاثه لي بارامتر. par défaut تعطيو pas de description داك لو شو. Et la quantité de produits en stock par défaut غتكون égale à 0, nul. Donc très bien. يعني تعطيوها 0 وسط الكونستركتور ولا ماشي ضروري تعطيوها 0. واخا ما تعطيوها والو par défaut كنتيكم تكريو واحد لوبجي لي شون انت ولا فلوت تياخذوا 0. يعني بحال دابا دا يكون انت غياخذ 0 بار ديفو في لا كرياسيون. تقدر بلا ما تعطيه ايغال 0 وسط الكونستركتور. Donc la classe produit dispose d'un certain nombre de méthodes qui lui permettent d'afficher. Donc اول حاجه نبداو بعدا شويه نكملوا. La classe produit dispose d'un certain nombre de méthodes qui lui permettent d'afficher la description du produit. يعني خصكم واحد لا ميثود اللي تافيشي الديسكريبسيون وتتموديفي الديسكريبسيون وتتاوغمونتي. يعني الميثود الثالثه دونك عندي الميثود الاولى هي هذه تافيشي الديسكريبسيون. الميثود الثانيه تتموديفي الديسكريبسيون. حسبوا معنا لا ميثود الثالثه تتاوغمونتي ولا ميثود الرابعه تديمينيي لو نومبر ديكزومبلير اون ستوك ديال داك البرودوي ainsi que d'obtenir les valeurs des différents attributs. يعني هنا خصك لي قال لك obtenir les valeurs. هنا تقدر دير لي بروبريتي نيشان فهمتوني. ولا كاين اللي غايقول لك هاد اوبتينير لي فالور خصنا نديرو غير الجيتر بروبريتي نديرو فيها غير جيت ما نديروش فيها السيت حيت ما قالكش كي بيرمي دو موديفي لي فالور بيرمي غير دوبتينير لي فالور دي زاتريبي. يعني هنا تقدر ديرو غير لي جيتر ولا الجيت في البروبريتي. ولكن المهم هنا على حساب المصحح راك المصحح تيركز يقدر يركز على هادي سينو انا بالنسبه لي ما عنديش مشكل حيت ما بايناش مزيان. دابا écrire la classe produit. Donc نبداو بها هي الاولى باش حيت ليكزامان طويل نبداو كلاس بار كلاس. دونك نشوفوا لا كلاس. دونك هذه هي السوليسيون ديال ان ستاجير ديجا صايبنا هاد لا سوليسيون شي واش صحيحه. دونك كلاس برودوي مزيان عنده قلنا النوم عنده البري داشا فلوت عنده البري دو فونت عنده النومبر ديكزومبلير وعنده الديسكريبسيون. لاحظتوا ما كتب لا بريفيت لا بوبليك لا بروتيكتد لا والو. دونك باغ ديفور ما كتبتي والو قلنا يعني راه بريفيت. دير بحال كاتب هنا بريفيت. حسن نتوما كتبوها الشباب. الكونستركتور قال لك الاول عنده شحال ها هو قال لك عندك 3 بارامتر عنده لو نون وعنده البري داشا وعنده البري دو فونت. دونك غديروا 10 بوان نون ايغال ا نون 10 بوان بري داشا ايغال ا بري داشا 10 بوان بري دو فونت ايغال ا بري دو فونت. وقال لك باغ ديفو لا ديسكريبسيون بغاو يعطيوها
pas de description. On va dire 10 points de description égale à pas de description. يعني ما عطيناش description en paramètre. ما demandاش لينا. بغاو البارامتريك يكون فيه غير 3 د لي شون. Très bien. وقال لك باغ ديفو النومبر ديكزومبلير غتعطيه زيرو. حنا عطينا زيرو. قلت لكم هادي راه نورمالمون اوتوماتيكمون تدار. لان الانت في كرياسيون ديال لوبجي نورمالمون اوتوماتيكمون تتعطى زيرو. سينو احسن باش تبينوها بحال هكا. بالنسبه للمصحح. قال لك من بعد بيان سور لا ميثود افيشي تتافيشي لي زانفورماسيون كاملين هادي كلاسيك. قال لك بغا واحد لا فونكسيون ايديتي تتموديفي لا ديسكريبسيون دونك تعطيها واحد لا ديسكريبسيون اون بارامتر وتتحطها في الديسكريبسيون في الشون ديسكريبسيون. دونك هاد لا ميثود ايديتي بحال هو لو سيتر لا ميثود سيت ديسكريبسيون سما هنا ايديتي بحال. دونك هنا قال لكم ميثود كي بيرمي ديديتي لا ديسكريبسيون وقال لك واحد لا ميثود كي بيرمي دوغمونتي لي زيكزومبلير ديال هذاك البرودوي اللي حنا فيه. حنا ما ننساوش في واحد الكلاس برودوي. دونك غنديرو بابليك فويد اوغمونتي ليكزومبلير غنعطيوها انت ان. خصكم تعرفوا هذه الشباب بويسكو هاد لا ميثود ال فا اوغمونتي هذوك لي زيكزومبلير يعني الكونتيتي غتزيدها. خصك تقول لي بشحال غادي تزيد هذيك لا كونتيتي حيت الكونتيتي قلنا باغ ديفو عطينا زيرو. دونك هنا خصك تقول ليه بشحال غادي تزيد هذيك لا كونتيتي. دونك غتعطي واحد لونتي انت ان وغدير 10 بوان نومبر اكزومبلير بلس ايكال ا ان صافي باش تزيد هذاك النومبر اكزومبلير تزيدو بهذاك ان. وكاينه حتى ديمينيي قال لكم في لينونسي. دونك قال لكم ال بيرمي دو ديمينيي لو نومبر اكزومبلير نفس الحاجه خص تعطي واحد النومبر ان وتنقص الكونتيتي. دونك 10 بوان نومبر اكزومبلير موان ايكال ا ان. تري بيان. وقال لك واحد لا ميثود كي بيرمي دوبتونيغ تو لي شون. قلنا راه قلت لكم ديروا غير جيت بحال دابا دار لي فوق يديروا بروبريتي وديروا ليها جيت يديروا بحال هكا لا فونكسيون جيت نون والجيت بري داشا والجيت بري دو فونت والجيت ديسكريبسيون والجيت نومبر اكزومبلير. دونك تري بيان الدري تبارك الله عليه صافي دار داكشي بحذافيره يعني كل كلمه فهمها بوحدها بشويه عليها يعني عطى الوقت للامتحان. حيت واحد اخر اللي غيقرا امتحان بالزربه صراحه هنا غيدير لي بروبريتي الوغ واخا هما صراحه ما قالكش لي بروبريتي قال كي بير انسي كو دوبتونير لي فالور دي ديفيرون اتريبي يعني غير تاخذ لي فالور يعني الليكتور ماشي ليكريتور. تري بيان. دونك جو كخوا سالينا لا بروميير كلاس سالينا. لاحظتوا الشباب راه فهمتوا لي نونسي. لا بروميير كلاس elle est très فاسيل كتعرف تفهم لي نونسي مزيان. دونك ماتنون غادي نكملوا لي نونسي ديالنا. دونك دابا ندوزو لا كلاس ماغازان. دونك ان ماغازان سو كاركتيريز بار سون سولد يعني الماغازان عنده لو سولد ديالو عنده لو ستوك دو برودوي عنده شون سولد شون ستوك. لو ستوك دو برودوي est représenté donc là donc هاد ستوك دو برودوي شنو هو il est représenté par un tableau d'objets produits. دونك طابلو ديال لي زوبجي برودوي. فهمتوا الشباب هنا ديروا ليست ديال لي زوبجي برودوي لان ماغازان الشباب فيه بزاف لي برودوي. دونك avant de pouvoir acheter ou vendre un produit il faut l'ajouter dans le stock. Pour cela la classe magasin doit disposer d'une méthode ajout produit. اللي قلنا درنا ajouter un produit ajouter في la liste درنا des exemples قبل بحال هذا السيل. Donc l'indice de la case du tableau ou du vecteur dans laquelle on a stocké le produit devient alors la référence du produit. الجملة خصكم تفهموها. يعني هذاك لو شون référence ديال البرودوي نورمالمون شنو هو l'indice ديال البرودوي dans le tableau. Donc très bien. هادي خصكم تعرفوها. دونك راه قال لكم من بعد الريفيرونس حيت راه شفتوا لا كلاس برودوي ما فيهاش واحد لو شون ريفيرونس. دونك هنا عندنا الريفيرونس هو لانديس ديال البرودوي في الطابلو. Pour acheter ou vendre ce produit on utilise alors la référence comme argument des méthodes. دابا غنبغيو نديرو acheter un produit ولا vendre un produit دونك غنستعملو en argument هذيك لا ريفيرونس. دونك هي لا فونكسيون acheter produit غنعطيوها الريفيرونس يعني لانديس ديال البرودوي في الطابلو
au nombre d'exemplaires. Donc, باش هذاك البرودوي تزيد le nombre d'exemplaires ديالو فين في الطابلو في المغازان. وفوندر برودوي غتكون العكس، خصها تنقص النومبر ديكزومبلير. فهمتوا ولا لا؟ دونك بحال تعيط على هذيك لا فونكسيون كي بيرمي دو ديمينيي لومبر ديكزومبلير، وهادي غتعيط على لا فونكسيون كي بيرمي d'augmenter le nombre d'exemplaires. Donc la classe magasin dispose également des méthodes habituelles d'accès à ces attributs. يعني les attributs اللي عنده خصك دير les méthodes d'accès للpropriété. En plus, خصك دير une méthode bilan qui permet d'afficher un bilan du magasin. يعني bilan هي afficher, la fonction affiche. سماها هنا bilan. Pardon. Donc, قالك écrire la classe magasin. قالك tester là, المهم راه بغيت tester يعني خصكم تكريو normalement un objet magasin في المين ainsi de suite. Donc très bien. هنا نكريو بعدا la classe magasin. دونك اول حاجه قالك عندها السولد، دونك فلوت لان السولد خصو يكون غيال. عندها الليست ديال لي برودوي سمينا ليست برودوي ايكال نيو ليست برودوي. هنا خدمنا بالليست جينيريك. باش تخدموا بالليست جينيريك ما تنساوش الشباب يوزين سيستم بوان كوليكسيون بوان جينيريك. ودرناها بريفيت حيت ما درناش هنا بابليك لا بريفيت، يعني باغ ديفو بريفيت. تقدروا هنا الليست ديروها برودوي بابليك باردون ماشي مشكل، وتقدروا ديروا ليها حتى هي البروبريتي ديالها. لاحظتوا بحال دابا هنا داروا جيت سولد، دونك داروا السولد غير اون ليكتور ما داروش ليه السيت. تقدروا ديروا حتى السيت. هنا داروها هي لا بروبريتي ولا الجيت ليست تتروتوني لا ليست. دونك تيب دو روتور راحتو هي ليست، ولا تقدروا ديروها سو فورم دو بروبريتي. دونك هنا داروها سو فورم دو فونكسيون جيت ليست برودوي. دونك ما علينا. الكونستركتور باغ ديفو، الكونستركتور بارامتريك شحال عندنا بارامتر؟ عندنا واحد اللي تقدروا ديروا حتى بارامتريك فيه جوج. تقدروا ديروا بارامتر فيه السولد وفيه حتى ليست برودوي. كنا درنا واحد ليكزومبل في لو ديرني اكزامان درنا فيه كوم بارامتر لا ليست. دونك سينو تقدروا ديروا غير لو شون بحال هكا. هنا قلنا اجوتي برودوي، تتاجوتي واحد البرودوي في لا ليست. هذا درناها كيفاش تدير؟ تاكد بلا البرودوي ما كاينش. دونك هذه اول حاجه، تاكد بلا البرودوي ما كاينش بكونتينز، وتاجوتي في لا ليست برودوي بوان اد بي. إلس راه كان كاين تتقولي كونسول بور رايت لاين برودوي اكزيستون، يعني ما يمكنش ناجوتي هو ديجا كاين. دونك اسكو زا كومبري. دونك هادي اجوتي برودوي. هنا عطاوك واحد دو فونكسيون اخرين قلنا افيشي اشتي برودوي و فوندر برودوي. قلنا اشتي برودوي تتعطيه قال لك ريفيرونس او نومبر اكزومبلير، يعني دابا المغازا غيشري واحد البرودوي. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نعطيو بعدا شنو هو الريفيرونس ديال البرودوي اللي غيشري ياك، وشحال ماشي دونك وشحال من اكزومبلير غادي يشري باش يمشي لهذاك البرودوي. باغ اكزومبل برودوي غيكونوا ديجا ماجيتوني في لا ليست، بحال دابا واحد البرودوي جو سي با اجوتيناه الريفيرونس ديالو هي واحد، غنعطيه الريفيرونس واحد، يعني في الطابلو الرقم الترتيب ديالو في الطابلو هو واحد، لان قال لكم واحد الجمله قلنا الريفيرونس هو لانديس. دونك هنا فين هذيك الجمله غتفهمها، حيت الريفيرونس ما كاينش واحد لو شون في برودوي سميتو ريفيرونس. لاحظتوا وكان واحد لو شون في برودوي سميتو ريفيرونس كنا غنديرو بوكل. دونك بوكل دو ريشيرش، هنا خصك دير بوكل دو ريشيرش وتقلب على ليست برودوي دو اي بوان ريفيرونس، ولكن ريفيرونس هنا عنا بها هو لانديس. دونك هذاك لو برودوي، دونك هاد لا كاز ديال الطابلو هاد البرودوي، دونك كل كاز في الطابلو قلنا سي ان برودوي. غنزيدو ليه النومبر ديكزومبلير. دونك شنو هي لا فونكسيون قلنا لي تزيد النومبر ديكزومبلير في لا كلاس برودوي؟ ملي يكون عندنا واحد لوبجي تيب ديالو برودوي، كاين عنده واحد لا فونكسيون هي هادي اوغمونتي اكزومبلير، تعطيها شحال باغي تزيد ليه. دونك غنعيط ليها، غندير هاد لو برودوي بوان ونعيط على لا فونكسيون ديالو اوغمونتي اكزومبلير ونعطيه لو نومبر ديكزومبلير اللي غيتاجوتا. صافي تري بيان، لان هاد لا فونكسيون مصايبه ديجا. دونك لا ميثود الثانيه اللي ثقيله هي شنو هي؟ وكيما تقدرش دير لان النومبر اكزومبلير هنا ما درناش ليه، راه لاحظتوا البروبريتي ما درناش ليه السيت. النومبر ديكزومبلير درنا ليه غير الجيت، وكنا دايرين ليه السيت. نقدروا هنا شنو نديرو؟ نديرو نيشان ليست برودوي دو ريفيرونس
point nombre exemplaire plus égal ونعطيه هذا nombre exemplaire. وكاين بيسكو دير لي غير الجيت ضروري خصني نخدم بهاد لي فونكسيون. دونك هذا هو لافونتاج ديال لي فونكسيون تيعاونونا في لونكابسولاسيون. يعني الا كانوا لي شون بغينا نحميوهم ما تنديروش لهم كاع السيت نديروا لهم غير الجيت. ورا بغيتي تخدم بهذوك لي شون خصك ضروري تخدم بلي فونكسيون اللي عاطينك حنا. اذا كومبري باش تنيفيتيو القرصنه ديال لي شون ولا شي حاجه انسي لو سويت. دونك كاينه فونكسيون اشتي برودوي كاينه فونكسيون فوندر برودوي. تنعطيوها البرودوي اللي بعنا منه واحد النومبر ديكزومبلير الريفيرونس ديالو قلنا هي الانديس وتنعيطوا على فونكسيون ديميني اكزومبلير وتنعطيوها هذاك النومبر ديكزومبلير اللي نقصنا باش تنقصوا من هاد لو برودوي. تري بيان. فونكسيون قلنا get sold تترتون ليا السولد. هنا البروبريتي قلنا الجيت ديال ليست برودوي. هنا البيلون ولا افيشي اللي سميناه حنا افيشي قبل. دونك تدير كونسول بارايت لاين لو سولد اي سولد وخصك تافيشي كاع لي زانفورماسيون ديال لي برودوي اللي في الماغازان. دونك فور ايتش برودوي بي ان ليست برودوي ونعيطوا على بي بوان افيشي. هادي كلاسيك هاد افيشي ديال اون كلاس فيها اون ليست درناها. تري بيان. ليكزامان راه حطوا الشباب شويه راه فيه الخدمه راه ماشي هو ساهل ولكن طويل وفيه شي افكار خصك تفهمهم بحال هادي. تقدر ما كنتيش تفكر مزيان تقدر ما طيحش لك. خصك تقرب شويه لي نونسي تحاول تفهمو. دونك اجوتي ليفر هنا قال لك باقي دونك هنا باقي ما وصلناش لهادي. دونك نكملوا دابا لي نونسي. دونك دابا قال لك سالينا ماغازان دونك ديفيرون تيب دو برودوي. قال لك jusque là les produits disposent d'une description qui est une simple chaîne de caractères. Donc produit عنده قلنا غير description qui est une simple chaîne de caractères. Cela peut être insuffisant dans certains cas. قال لك في بعض الحالات هذيك الديسكريبسيون ما كافياش. قال لك باغ اكزومبل on aimerait avoir une classe livre. قال لك بحال دابا بغينا نكري واحد الكلاس جديده livre qui est le même comportement que la classe produit mais qui dispose d'un attribut auteur et un attribut éditeur. يعني بغاو يكريو واحد لا كلاس livre زايد عندها نفس لي شون ديال برودوي. يعني سي ان تيب دو برودوي ليفغ الشباب راه واحد حاله خاصه ديال البرودوي تتسمى لا سبيسياليزاسيون ولا ليريطاج. غالبا غنديروها بليريطاج. qui dispose pardon d'un attribut qui dispose d'un attribut auteur et d'un attribut éditeur. يعني l'héritage وزيد عليهم بدو شون auteur و éditeur. هذا classe livre. Donc en même temps عندك la classe CD qui se caractérise par son auteur. حتى هي CD c'est حاله خاصه ديال البرودوي. يعني تتهيريتي من برودوي ولكن غيزيد عليه باوتور و انتربريت. اون بلوس هذه حتى هي ركزوا عليها et l'ensemble des titres de cette piste. يعني l'ensemble des titres هنا يكون عندي واحد الطابلو ديال لي تيتر هنايا. يعني السيدي تكونوا فيه الشباب دي تيتر ديال لي شونسون ولا ديال داك المكونات ديالو. دونك غيكون عندي واحد لا ليست هنايا ليست ديال لي تيتر. يعني ليست ديال لي شين د كاركتير لان التيتر راه شين د كاركتير ماشي ليست ديال لي كلاس ها ليست ديال لي شين د كاركتير. دونك هذه هي السيدي. دونك انا قال لك هنا écrire la classe livre qui hérite de la classe produit. Certaines méthodes doivent être surchargées, c'est-à-dire réécrites. Donc les méthodes اللي خصهم يتعاودوا ديفينيو بحال افيشي وداك الشيء خصكم تعاودوا ديفينيوهم. écrire la classe CD qui hérite de la classe produit حتى هي نفس الحاجه. تري بيان. نحبسوا بعدا هنايا نكمل نخدموا هادشي اللي قرينا. دونك غنمشيو لا كلاس ليفر غنكريوها تتهيريتي من لا كلاس برودوي. زايدين عليها الشباب دو شون اوتور اديتور. دونك درناهم بريفيت. دونك محسن ديروا لهم بروبريتي ديالهم واخا هما ما قالوهاش في لي لونسي ولكن ديروها. راه لاحظتوا بروبريتي اديتور بروبريتي اوتور. الكونستركتور باغ دي بارامتريك درناه حتى هو نفس الحاجه. درنا واحد فيه 3 شون تعيط على الكونستركتور ديال لا كلاس برودوي اللي فيه 3 شون ودرنا واحد فيه كاع لي شون. دونك 3 شون زائد الاوتور زائد l'éditeur
وتعيط على الكونستركتور اللي فيه 3 champs de la classe mère وزيد عليه بهاد لي دو champs اللي زايدين. Donc auteur égale à hôte ou éditeur égale à éditeur. Très bien. مزيان jusqu'à maintenant مزيان. La fonction de cette recharge surcharge pardon هي la fonction ولا تروديفينا باردون تتسمى تروديفينا ماشي تسيرشارج. هذا بوليمورفيزم حيت عندها نفس البارامترات ديال نفس النومبر دو بارامتر ونفس لو نون كو لا فونكسيون افيشي ديال لا كلاس برودوي. كلاس برودوي هذه هي لا فونكسيون افيشي ديالو. دونك درنا فيرتوي راه لاحظتوا لان عروديفينيوها في لي كلاس في ليفر. دونك غتعيط على لا فونك اوفر رايد ما تنساوش وتعيط على باز بوان افيشي. دونك لا فونكسيون افيشي ديال لا كلاس مير وتزيد عليها لي دو شون لي زايدين دونك اوتور و ايديتور. تري بيان صافي سالينا هاد لا كلاس ليفر. غندوزو لا كلاس سي دي نفس الحاجه زايده عليها باوتور وبانتربريت. وهنا اللي قلت لكم فيت اتونسيون زايده عليها بواحد ليست ديالاش ليست ديال لي سترينغ ديال لي شين كاركتر سميناها تيتر ايكال نيو ليست سترينغ. دونك هادي فيت اتونسيون خصكم ديروا ليست. نفس الحاجه كونستركتور بارامتريك درنا واحد فيه 3 بحال لا كلاس مير. هذا ماشي ضروري ما قالوش لكم ديروه في لينونسي ولكن مزيان لان قال لكم عاودوا كتبوا هذوك لي فونكسيون اللي خصهم يتعاودوا يتكتبوا. يعني حتى هذا عاودوه لان قالوا لكم في لينونسي في لا كلاس مير. تري بيان بارامتريك عاوتاني بحال اللي فيه لي شون كاملين وتعيط على دو بوين باز بارامتريك ديال لا كلاس مير اللي فيه 3 شون صافي وزيد عليه هاد لي شون. وما تنساوش بحال هاد تي شنو هو التيب ديالها. التيب ديالها ليست. ها ليست ديال لي سترينغ. دونك ليست سترينغ تي طابلو غتحطوها في هاد التيتر ديالي اللي زايد هنايا هاد ليست ديالي. تري بيان دونك هذا كونستركتور بارامتريك. il faut redéfinir aussi شنو لا فونكسيون افيشي اوفررايد باز بوين افيشي ديال كلاس برودوي زايد عليه باوتور انتربريت تزيدوهم. وهنا اون بلوس زايد عليه عاوتاني واحد لا ليست ديال لي تيتر. ما تنساوش افيشيو لي تيتر كاملين باردون ديال السي دي. دونك خصكم ديروا فور ايتش string s in titre console.writeline s. الحمد لله شكرا. دونك for each string s. علاش درنا هنا string لان تيتر هاد لا ليست ديالاش ديال لي string. دونك غتافيشيو لي تيتر كاملين. هنا بروبريتي لاحظتوا هادي حتى هي البروبريتي. هنا خدمنا ببروبريتي ماشي بلي فونكسيون جيتر و سيتر مزيانه. Donc, public list string, titre, T majuscule, propriété. Get return 10.titre, T minuscule, set 10.titre, T minuscule égale à value. Donc, c'est la classe CD. D'abord, باقي l'énoncé الشباب ما سالاش. Donc, باقي عطينا قال لك نرجعوا لا كلاس ماغازان CD. Très bien. Donc, هنا وصلنا هنا. Donc, il va falloir faire les modifications nécessaires dans la classe magasin. Mais elles sont minimes. تزيد شي حوايج دابا حيت كرينا دو كلاس سي دي و ليفر بغاوك ماغازان تزيد فيها شي حوايج. En effet, livre étant une sous-classe de produit, les objets de type livre sont également de type produit dans le tableau ou le vecteur de produit. Donc, peut également contenir des livres et des CD. Bien sûr, دابا في la classe magasin الشباب. Donc, فين la classe magasin عندنا فيها ليست ديالاش ديال لي برودوي. دونك هاد لا ليست نقدروا ناجوتيو فيها دي زوبجي دو تيب برودوي وحتى دي زوبجي دو تيب سي دي وحتى دي زوبجي دو تيب ليفر لان سي دي و ليفر تيريتيو من برودوي. هادي هي الجمله اللي بغاو نشرحوا لكم هنا. دونك قال لك c'est à la création des objets que les choses changent. Donc en plus que de la méthode ajouter produit دابا بغاوك تزيد واحد لا ميثود في لا كلاس ماغازان ajouter livre et ajouter CD. Peut ajouter un livre, peut ajouter un CD. Donc بغاوك تزيدها ماشي مشكل. هي تقدر تخدم بهذيك ajouter livre اللي ديجا كاينه. دونك هنا عندنا ديجا ajouter فين هي ajouter produit وما بغاوك تزيد هادي تزيد ajouter livre ماشي مشكل نزيدوها. دونك public void ajouter livre هنا بلاصه ما تعطيها produit بي غتعطيها livre ال.
وغدير نفس حاجه if list produit point contains l égale false list produit point add l. وهذه ما عندناش مشكل لان قلنا الليفغ تيريتي من برودوي، يعني تقدر تاجوتي في الليست ديال لي برودوي. ال راه كان موجود غتقول برودوي اكزيستون. نفس حاجه بغاك تاجوتي سي دي، دونك اجوتي سي دي، دونك سي دي if list produit point contains c égale false غتاجوتي لي سي دي سي اس غدير برودوي اكزيستون ولا سي دي ديجا اكزيستون. تري بيان. دونك تقريبا هذا هو l'examen. دونك غنحبسو هنا لان بقاو في لا سوليسيون. دونك غندوموندي منكم هنا زادوا شي حوايج ولكن ساهلين، دونك تقدروا ديروهم نتوما بوحدكم. بحالاش؟ بحال لا فونكسيون rechercher produit donc qui renvoie un objet produit dont le nom est spécifié en argument. هادي درناها الشباب في واحد ليكزامان، غتعطي ان نون ويدير بوكل دو ريشيرش ومنين يلقى داك لو برودوي دير ريتيرن هذاك البرودوي. دونك درنا بحال هادي تقريبا واحد الفونكسيون ريشيرشي. رجعوا لواحد لا فيديو درنا شي 3 ريشيرشي اللي درنا ولا 4. دونك لاحظتوا هنا عاوتاني واحد ريشيرشي اخرى قال لك زيدها دونك برودوي باغ مون donc string mon qui renvoie un objet produit donc dont la description contient le mot spécifié en argument. Ah donc هنا خصك تخدم ب contient يعني خصك تخدم la fonction contains ديال لي chaînes de caractères. donc إذا compris نديروها دابا واخا غادي نضيعوا الوقت نديروها. دونك راه لاحظتوا راه ليكزامان راه طويل، دونك هنا ما حبست ما درتوش كامل، دونك ولكن نورمالمون تقدروا نتوما ديروا كامل. دونك غنجي هنا غندير par exemple la fonction rechercher donc produit donc public donc produit donc rechercher produit par nom donc rechercher produit donc par nom. donc شنو غادي نديرو؟ خصنا دابا ضروري نديرو بوكل for each produit a il list pardon il list produit. دونك غادي ندير دابا نفتح اللامه وغنشوف ملي غادي نلقاه غنريتورنيه. دونك if p point nom point get nom دونك غنخدمو لا فونكسيون get nom لان النون درنا ليها الجيت نون. دونك ايكال شنو النون ديالي اللي تنقلب عليه. دونك غندير ساهله غندير ريتيرن هذاك البرودوي ريتيرن هذاك بي صافي. وملي غنخرج من فور ايش ما تنساوش حيت نقدروا هذاك النون اللي عطاني يكون ما كاينش كاع في لا ليست شي برودوي عنده نفس هذاك النون. دونك راه مشيت حتى ما خرجتش بهاد فور بهاد اف لوس فور غنجي هنايا غادي ندير ريتيرن نيل. ريتيرن نيل صافي راه ما لقيتش هذاك البرودوي دونك ريتيرن نيل. هادي هي لا فونكسيون ريشيرشي برودوي. دونك نزيدو حتى هادي مزيانه. دونك نزيدو قلنا شنو ريشيرشي برودوي باغ نون باغ مو. دابا هذا اون فوا تلقى واحد لو مو كاين في البرودوي دونك هنا تخدم بكونتينز تقريبا نفس الحاجه ولكن خصك تخدم بكونتينز. دونك غنديرو هنا غنكوبي تقريبا نفس الحاجه. انا شنو قال لك؟ قال لك ريشيرشي برودوي باغ مو يعني ماشي ضروري يعطيك لو نون ديال البرودوي كامل، يعطيك قال لك غير واحد لو مو وغتقلب انت في الديسكريبسيون. راه كان هذاك لو مو كاين في الديسكريبسيون ديال البرودوي تروتورني هذاك البرودوي. دونك اش غادي ندير دابا هنا؟ غادي ما نخدمش بجيت نو نخدم بالديسكريبسيون. دونك بوان جيت ديسكريبسيون ورا لقيت ديسكريبسيون هنا ماشي ايكال هذاك لو مو خصني ندير بوان كونتينز حيت هذه الديسكريبسيون لا شين د كاركتير كاين واحد لا فونكسيون الشباب راكم عارفينها. دونك نورمالمون بوان جيت ديسكريبسيون هذه فونكسيون خصني ندير لها بحال هكا حيت ما خدمتش بلي بروبريتي خدمت بلي فونكسيون اقواس. دونك بوان كاينه لا فونكسيون كونتينز نورمالمون. دونك هنايا get description شوفوا اش تريتورني. دونك get description دونك تيب ديالها شين كاركتير
دونك هنا بوان. دونك normalement il y a contains. Très bien. Donc point contains mot. Donc راه كان هذاك لو مو كاين في هذيك الديسكريبسيون. دونك غادي نريتورني هذاك البرودوي صافي. وراه مشيت تخرج من هاد فور ايتش وما لقيت حتى برودوي في هذيك الكلمه في الديسكريبسيون ديالو غنريتورني نول. صافي راه ما لقيتوش. تري بيان. دونك ليكزامان لاحظتو ماشي صعيب ولكن طويل. دونك طويل بزاف. هنا واحد القضيه قدرت دير المين. دونك هنا المين تقدر تمشي لكلاس بروغرام. شنو غدير؟ تقدر تكريي واحد البرودوي 1 برودوي 2 وتيستي اجوتي البرودوي في لا ليست. تقدر تكريي سي دي وتاجوتيه ainsi de suite. Donc produit P1 égale à new produit. تعيط على الكونستركتور بارامتريك. دونك البرودوي قلنا شنو عنده لو نون عنده البري داشا وعنده البري دو فونت. غادير لو نون ديالو ولا تقدر دير كونسول بور ريد لاين باغ اكزومبل. دونك برودوي نسميو باغ اكزومبل برودوي 1. Le prix ديالو par exemple 300 je sais pas dirhams. Prix d'achat ou prix de vente ديالو par exemple 700 dirhams ou 600 dirhams. Très bien. نفس الحاجة تقدر دير برودوي دو P2 produit 2. Prix d'achat ديالو 100 dirhams. Prix de vente par exemple نديرو 150 dirhams 200 dirhams par exemple. Très bien. نكريو سي دي نفس الحاجة نكريو 2 سي دي. Donc livre par exemple créer livre V1 égale à new livre. ونعطيه هنا نسميه livre 1. prix d'achat prix de vente ونزيد عليه شنو قلنا عنده شنو عنده الليفر عنده l'auteur وعنده l'éditeur. Donc le nom ديال l'auteur par exemple auteur 1 ou l'éditeur éditeur 1 par exemple. تقدر تكريا عاوتاني نفس الحاجة. نكريو par exemple un CD. Donc CD. Donc CD1 عنده le prix par exemple d'achat prix de vente. CD شنو عنده الشباب؟ دونك CD عنده الاوتور وعنده الانتربريت وعنده واحد لا ليست نخدموا عليها من بعد. دونك غنديرو هنا عنده لوتور وعنده الانتربريت. غنسميو هادي CD 1. تري بيان. دابا عاد نكريي باغ اكزومبل ماغازان ديالي فيه هاد الشيء كامل. دونك نكريي ماغازان الاول باغ اكزومبل ماغازان ام 1 ايكال نيو ماغازان عنده les informations. Donc les informations d'un magasin. Donc عنده par exemple غير le solde وعنده une liste. Donc ندير بعدا le solde. Donc le solde ديال magasin pardon. Très bien. من بعد نبدا ناجوتي واحد لي ليغ في لو magasin. Donc M1 point donc ajouter. Donc ajouter par exemple produit هو الاول ناجوتي فيه لي برودوي ديالو. Donc P1 ajouter P2 هنا سي دي عندي واحد المشكل هنا علاش. دونك سي دي عنده هنا عطينا حتى الليس.
دونك انا نخدم غير بهذا اللي فيه 3 بارامتر. تري بيان. P2 ونديرو M1 نفس حاجة M1 بوان ajouter CD ajouter livre. نورمالمون تقدروا تخدموا اجوتي برودوي حتى هي مزيانة. هما قال لكم بويسكو قال لكم زيدوا هاد اجوتي برودوي اجوتي ليفر دونك مزيان. تري بيان. استاذ نقدروا نديروا لا ليست في البروغرام استاذ، لا ليست حيت ما تري قال بيان. عندنا تري السولف بيان. وعندنا ليست. تري بيان. نقدروا نديروا لا ليست دونك نكريو واحد لا ليست هنا في البروغرام، ولكن انا نخدموا غير بلا ليست ديال الماغازان هنا احسن. دونك هنا نقدروا تكونوا دايرين هنا بحال دابا في ماغازان في الكونستركتور بارامتريك تعطيو هنا واحد فاصله واحد لا ليست، وهنا يمكن الكونستركتور بارامتريك فيه 2 بارامتر وتكريو هنا واحد لا ليست في البروغرام واحد لا ليست هنايا وتعمروها وتعطيها كوم بارامتر للماغازان هنا تاجوتيو فيها هذيك لا ليست بي 1 و بي 2 و بي 3 و سي 1 و سي دي انسي دو سويت وتعطيوها كوم بارامتر هنا. ولكن انا بغيت نخدم بهاد لي فونكسيون حيت ديريكتومون تي اجيتيو ليا هنا حتى هي مزيانه هاد لا ميثود. كاين بزاف لي ميثود الشباب. تري بيان. دونك اجوتي ليف غنعطيوه في 1. تري بيان. وقبل من هادو صراحه بغيت نموديفي حتى الديسكريبسيون باغ اكزومبل ديال واحد في 1 و سي 1. دونك ندير باغ اكزومبل في 1 بوان ديسكريبسيون ماشي دونك كيفاش نموديفيو الديسكريبسيون لا فونكسيون اللي كاينه دونك سميتها ايديتي. دونك غنعيطو على لا فونكسيون ايديتي دونك نديرو في 1 باش نبدلو ليه الديسكريبسيون ديالو بوان ايديتي ونعطيو واحد الديسكريبسيون باغ اكزومبل هاد الديسكريبسيون ديال في 1 دونك ليفر انفورماتيك باغ اكزومبل سي 1 تا هو بوان ايديتي نعطيو شي ديسكريبسيون نقول ليه باغ اكزومبل هذا سي دي دو بيتون باغ اكزومبل. هنا مزيان نفس حاجه نقدروا نديروها بي 1 و بي 2 تا ونعطيهم دي ديسكريبسيون باغ اكزومبل. نكتب هادي باغ اكزومبل فيها غير بيتون مزيان. تري بيان. نديروها حتى نفس حاجه بي 1 و بي 2 بي 2 هنا نعطيو ليفر سي شارب باغ اكزومبل وهنا نكتبو باغ اكزومبل جافا سكريبت باغ اكزومبل. هنا نديرو غير سي شارب لان برودوي جينيرال نخليو سي شارب ونخليو بي سي با اورديناتور باغ اكزومبل ماشي مشكل. هنا درنا غير اكزومبل دونك نديرو هنا باغ اكزومبل اورديناتور. هنا غنديرو باغ اكزومبل جو سي با دونك اورديناتور غنديرو باغ اكزومبل هنايا طابلو ولا شي حاجه ماشي مشكل. تري بيان. دونك مزيان. دونك نزيدو نقدروا نتيستيو سوبريمي نقدروا نتيستيو ريشيرشي. دونك نتيستيو شي فونكسيون هنايا باغ اكزومبل اوغمونتي. تري بيان. نتيستيو اوغمونتي اشتي برودوي لان النومبر ديكزومبلير دونك ما درناش النومبر ديكزومبلير بعدا. تري بيان. دونك هنا النومبر ديكزومبلير ديال البرودوي باغ اكزومبل غنعطيوه دونك اشتي برودوي غنعيطو على فونكسيون اشتي برودوي زعما الماغازان راه شرا واحد البرودوي. حيت دابا متنساوش دابا واخا بي ان راه عندهم زيرو في النومبر ديكزومبلير دونك خصني نقول الماغازان ام ان راه شرا واحد البرودوي دونك غنعيط ليه اشتي برودوي وغنعطيه. دونك هنا بي ان عقلو بي ان الريفيرونس ديالو هي زيرو حيت هي البروميير كاس في الطابلو ريفيرونس 1 ريفيرونس 2 ريفيرونس 3. غنقول ليه الريفيرونس زيرو شريت منه شحال شريت منه باغ اكزومبل ب 10. ريفيرونس 1 شريت منها باغ اكزومبل 20. ريفيرونس 2 باغ اكزومبل وريفيرونس 3 شريت منها باغ اكزومبل 100. بغيت نتاكد افيشي ندير لا فونكسيون باغ اكزومبل
بيلون M1 بوان بيلون هي اللي تافيشي ليا كلشي بوان بيلون عيط لا فونكسيون بيلون قلنا هي افيشي دونك غتافيشي لي زانفورماسيون كاملين ديال M1 منهم هاد لي زانفورماسيون ديال البرودوي. بسم الله نشوفو تيستيو. جيسبيغ ما يكون حتى شي ايرور عندنا هنايا. هنا راه لاحظتو تري بيان كاين يمكن شي ايرور. لا بلاتي نعاود باردون خصني ندير هنا كونسول بوان ريد لان تتمشي لا كونسول. تري بيان راه لاحظتو دونك هنا السولد هو هذا البرودوي شحال لاحظتو 10 برودوي 2 10 دونك برودوي الاخر 10 والبرودوي الاخر 100 دونك تري بيان دونك داكشي صحيح. دونك خدمت لي هاد اش تي برودوي نقدر ندير فوندر دونك هنا نبيع واحد البرودوي نعاود نبيع لي برودوي هنا باغ اكزومبل نبيع منه 5 نبيع منه 5 نبيع منه 20 كلشي وهنا نبيع منه 50 ونعاودو نتيستيو داكشي هو هذاك. تري بيان لاحظتو هنا بقاو ليا بعنا 10 هنا خطأت دونك خصها تولي 5 ولات 15 دونك بلاص ما ندير موان ايكال درت بليس ايكال في جو كخوا في ماشي لا باردون خصني ما نديرش اشتي هنا عاود شريت خصني ندير فوندر بوان فوندر. دونك نكمل الشباب دونك انا تيستيت راه خدم داكشي جو كخوا صحيح دونك نكمل دونك قلنا دونك اون ا فوندو دي برودوي والبرودوي الاخر اشتينا منه دونك هنا لاحظتوا بقى 5 هنا كلشي بعناه وهنا شرينا 50 برودوي دونك تري بيان دونك مزيان مزيان. دونك شنو نديرو كاين دوطخ فونكسيون باغ اكزومبل كاين بزاف لي فونكسيون خصهم يتيستاو جو سي با ريشيرشي باغ اكزومبل اللي زدنا في الاخر نقدروا نتيستيو ريشيرشي باغ مو وريشيرشي قلنا باغ نو دونك نتيستيوها ونختموا بها بارك علينا. دونك غنديرو M1 نقلبوا في الماغازان غنقلبوا على ان برودوي واش كاين دونك غندير ريشيرشي برودوي دونك هاد ريشيرشي برودوي وهنا باردون في هاد الماغازان هنا خصني نديرها بابليك. بيان دونك غنعطي باغ اكزومبل لو برودوي عنده واحد لو نون ديالو باغ اكزومبل بيتون غايقول لي كاين بيتون وهذه غترتورني ليا غترتورني ليا البرودوي ولا نغوشيرشي دونك هنا باغ اكزومبل اورديناتور لو نون باغ اكزومبل برودوي 1 نغوشيرشي برودوي 1 وغنرتورنيه برودوي P par exemple recherché سميه PR égal وغنافيشي par exemple غندير PR point affiché غتلقاه غتافيشي ليا دونك نشوفوا هاد القضيه نتيستيوها لاحظتوا افيشاتو ليا اورديناتور نقدر نغوشيرشي باغ مو ندير rechercher par mot donc M1 point rechercher par mot وغنعطيها كلمه par exemple description هادي par exemple ordinateur غنعطيها اور كلمه اور سترتوني ليا اورديناتور دونك غندير نحطها باغ اكزومبل برودوي غنسميه PR 2 وغنافيشي PR 2 بوان افيشي خصها تافيشي ليا البرودوي لقيتو اورديناتور دونك هنا
دونك هنا كاين شي بروبليم جو كرو اكسبسيون. دونك هنا قلنا if point contains more equal true. مزيان. دونك نعاودو نشوف شنو المشكل. دونك قال لك نيل ريفيرونس ما لقاتوش. دونك هنا الشباب راه ما لقاتوش، خصني ندير واحد الترايكات هنا وكاو ما كانش، ولكن لوجيكمون خصو يكون لان عطيتو اورديناتور ايديتي. هادي ديال الديسكريبسيون نورمالمون اورد. كاتب هنا الشباب اوردر، كاتب هنا خاطئ في اورديناتور. تري بيان نورمالمون غتلقاه دابا، ولكن هادي مزيان عطاتني واحد لا غومارك. سيبوزون الشباب ما كانش هذاك لو برودوي، اش داير انا تتروتورني ليا نول. دونك راه كان ان برودوي نول، نورمالمون ما عنديش حق ندير برودوي شي حاجه نول بوان افيشي. يعني هنا خصني ندير اول حاجه قبل ما ندير خصني ندير اف، يا ندير تراي كاش اكسبسيون، يا نتاكد اف بي ار 2 ديفيرون دو نول، يعني لقاتو تنكون لقاتو بصح عاد نافيشيه. ندير اس، ندير كونسول بور رايت لاين، كونسول بور رايت لاين نو اكزيستون. non existant. Donc non existant. Donc très bien الشباب. يعني وهادي خصني نديرها الشباب فين؟ خصني نديرها حتى في صافي راه درت افيشي البي ار حتى هي خصني نديرها فيها. دونك نعطيه دابا شي حاجه ما كايناش، نعطيه او دي ما كايناش، غير افيشي ليا نو اكزيستون. لاحظتي نو اكزيستون. دونك راه عطيتو كاينه اورديناتور غير افيشي ليا. هو دونك نتوما الشباب تيستيو كاع لي فونكسيون اللي كاينين. دونك غادي نحبس انا هنايا، والله يوفق الجميع الشباب.